ملكوش حكومات هللويا هللويا وملك ذو من يمينه وطيامخ بثبوم هللويا هللويا نثرى ملك وشكر برموش قولا برو والروح قديشو من علم ودم العلم والبنا من قارب وعود ألوفين وشبور دم النين بحدودتنا حمين نعبد رحمي على الكل أسطم القدس طيلي صوراني افرح عليك بسطوف مريم ديلك بسطوف ذوح البوت ريحو الهديد وكثولو تشلين وقديشو من بعوث ودحلو يوسو قارب لي حيدك نعبد رحمي على الكل موراني افرح عليك بسطوف مريم ديلك بسطوف ذوح البوت يا ربنا يسوع المسيح نسألك بصلوات أمنا العذراء مريم تبارك هذه العيادة تبارك ابنك يا رب جبريل وكل المرضى تبسط يمينك مع يمينه يا رب ليحمل لمسة شفاء وعون لكل المرضى وكل التعبانين الذين يلتجئون لهذا المكان باركه يا رب وحول كل القليل فيه إلى كثير أنت يا من حولت الماء إلى خمر وفرحت يا رب قلوب شعبك فرح يا رب بواسطة هذه العيادة يا رب كل مريض يأتي للشفاء بصلوات أم النور أم العذراء مريم وكافة القديسين بارحمور مش مداب ودبر وخديج وحاضر له شريره آمين. ابسط اللهم يمينك المملوءة كل نعمة وخير وبركة مع يميني أنا عبدك الخاطر لتبارك هذه المياه بركتك المياه نار الأردن لتكون بركة للبيوت بركة للزروع شفاء للأنفس وللأرواح وبركة لهذه العيادة ولكل من يستعملها بإيمان تجري من داخله ينابيع مياه حية متبرخين ما يهولين متقشين بارخمور مدابو أمين ودبرو أمين الروح عايو قديشو حيد العود أمين آمين. اسمعنا عندما ندعوك من كل الخلق آمين. يا أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض أعطنا خبزنا كفاف يومنا واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نحن نغفر لمن أخطأ ولسائلين ولا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من الشرير لأن لك الملك والقوة والمجد إلى أبد الآبدين آمين. ألف مبروك يا جماعة إن شاء الله ربنا يعطي على يدك الشفاء وإن شاء الله عيد ربنا يسوع المسيح مع عيدك آمين. بس بدي صحبة صغير يا جماعة أنا الدكتور جبريل جميل عبد الأحد اختصاصي بأمراض العين وجراحتها خريج جامعة حلب ومستشفى تشرين الجامعي باللاذقية دراسات عليا وبورد سوري عم افتتح عيادتي بديريك خدمة لأبناء المنطقة وأهل المنطقة. هذا هي العيادة العينية المتخصصة وحديثة حاولت أغطي كل الأمور اللي تتعلق بفحص العينية وبإسعافات العينية. جبت أجهزة حديثة على مستوى العالم. هاي الأجهزة راح يجي المريض لعنا من خلالها راح نقدر نقيمه بشكل كامل لكل أقسام العين بالإضافة لإجراءات الإسعافية اللازمة بتقيم بشكل كامل وتتعالج في ضمن العيادة. الأجهزة اللي جبتها هي جهاز بيفحصنا من خلال القدرة البصرية
جهاز من خلاله نقدر نقيس درجات العين الموجودة عند المريض، وبالإضافة لعنا مجهر هو مجهر ستيت لامب، هذا من خلاله نقدر نفحص كل أقسام العين، ومن خلاله كمان فينا نفحص عدسة العين إذا فيها تكثف، فيها مي بيضاء، نفحص قرنية إذا فيها أي مشاكل، وبالإضافة إلى تقييم ضغط العين من خلال هذا المجهر باستعمال جهاز مساعد لقياس ضغط العين، بالإضافة إلى توسيع الحدقة، ويجرى من خلاله فحص لكل أقسام الشبكية، من خلاله نقيم العصب البصري ومركز البصر اللي هو النقطة الصفراء، بالإضافة إلى أوعية الشبكية ومحيط الشبكية لحتى نأمن بشكل كامل أنه شبكية المريض هي سليمة. هذا الشيء بيتم من خلال استعمال عدسات مساعدة متوفرة عندنا هي بالعيادة، بالإضافة إلى جهاز هو الأحدث عالميا ما صار له كثير دارج على مستوى العالم، هو جهاز فوروبتور ديجيتال، من خلاله نقدر نصحح لأي مريض الدرجات وأسواق الانكسار اللي نسميها عندنا باللغة الطبية. هاي الأسواق الانكسار الدرجات الموجودة عند المريض تتصحح عندنا بشكل إلكتروني وشكل تلقائي عن بعد، عم يتم عن طريق التعامل مع جهاز خاص اتحكم فيه عن بعد لحتى اصحح للمريض درجاته واعطيه درجه بشكل كتير دقيق وبشكل كتير سلس وسهل، بيسرع لنا الاداء، بنفس الوقت بيعطينا درجه كتير عاليه الدقه وعاليه النوعيه. بالاضافه الى انه مجهزه كمان العياده العينيه بجهاز يفحص لنا النظارات الموجوده مسبقا عند المريض، بيقيس الدرجات بشكل تلقائي وديجيتال. بالاضافه الى ميزه جديده فيه هي انه يقيسنا الاشعه فوق البنفسجيه اللي عم تخترق العين للنظارات الشمسيه. بالاضافه الى انه في عندنا غرفه عمليات، هذه الغرفه مجهزه لكل الجراحات والاسعافات الصغرى على مستوى العين، على مستوى الاشفان، على مستوى الحاجب، على مستوى الوجه، خياطه بشكل كتير جمالي. احيانا بيجينا جروح على مستوى حافه الجفن بيصير جرح قاطع للجفن. بالاضافه الى غرفه العمليات مجهزه باشعه فوق البنفسجيه، لمبه اشعه هاي بتحمي الغرفه، بتعطي تعقيم كامل للغرفه، خلال 20 دقيقه نص ساعه بتكون الغرفه كلها معقمه بشكل كامل، ومن خلالها نقدر نفحص ونجري اي اسعاف او اي جراحه صغرى من خلال ايضا جهاز متوفر عندنا بالعياده هو الكوتري، وهو الليزر كمان بيقص وبيخسر سطح الاشفان، جلد المترهل الزايد على سطح الجفن، التفتقات الشحميه الموجوده على الجفن السفلي. بالاضافه انه راح تتوفر عندنا لاحقا ماده هي ماده الافاسين او مضادات التنمي الوعائي، لحتى نتعامل مع كل الحالات اللي عم تصير عندنا نتيجه ازياد بالشبكيه، بازيه بمنطقه اللطخه الصفراء نتيجه اعتلال الشبكيه السكري اللي عم يصير عند المرضى عندهم سكري بمراحل متقدمه. وبالنسبه للعمليات اللي على مستوى اكبر راح تكون ضمن مشافي مجهزه ضمن مشافي بدها لنكادر تمريضي وتخديري، راح نكون جاهزين نتعامل مع اي حاله كزرع عدسه، استئصال المي البيضاء، ازاله المي البيضاء من خلال التقنيات الحديثه اللي هي الفاجو. وان شاء الله مستقبلا حتى راح يكون عندنا متوفر كل الاجهزه ضمن جراحيه حتى ضمن منطقه المالكيه، بنغطي فيها كل الامور اللي تلزم لحتى ما يحتاج المريض هون عندنا بالديري يطلع لاي مناطق بعيده، وتكون كل الامور توفرت له بشكل سلس وسهل ويسهل الوضع على الجميع ان شاء الله لخدمه ابناء المنطقه وخدمه منطقتنا الغاليه ديري. شكرا كثير لكم، وان شاء الله تكون بدايه خير وصحه وتوفيق للجميع، وتكون هاي العياده سبب خير وسلامه وصحه وعافيه للجميع ان شاء الله.